أهلا بيكم في القصة وما فيها. قصر القصص والأساطير، قصر البارون. مبدئيا كده انسوا كل الكلام اللي سمعتوه قبل كده، علشان اللي هتسمعوه دلوقتي هو الكلام المظبوط. المليونير البلجيكي إدوارد لويس جوزيف إمبان مهندس عبقري وصاحب عقلية اقتصادية فذة. اشتغل هو واخوه الكبير فرانسو إمبان في مجال صناعة السكك الحديدية، وشركتهم هي اللي نفذت مترو باريس، واللي بسببه حصل إدوارد على لقب بارون من رئيس فرنسا سنة 1907. وبسبب مشروعاتهم الضخمة واعتمادهم على البنوك في تمويلها، فقرروا ينشئوا بنك خاص بيهم، بنك إمبان، واللي بقى بعد كده بنك الصناعة البلجيكي. وتوسعت شركتهم في إنتاج خطوط الترام في العالم كله، فراحوا عاملين شركة كهرباء علشان توفر الكهرباء لخطوط الترام دي. عقلية فذة مفيش كلام. إدوارد كان بيعشق السفر والترحال، وانطلق بفلوسه اللي لا تعد ولا تحصى ولف العالم كله، لكنه عشق الهند وعاش فيها فترة طويلة. وفي 1904 جه البارون لمصر علشان يقدم عرض إنشاء خط سكة حديد يربط بين المنصورة والمطرية. وعلى الرغم من إن شركته ما فازتش بالمشروع، إلا إن البارون عشق مصر وقرر يعيش فيها باقي عمره، ووصى إنه يدفن فيها حتى لو مات براها. نيجي بقى لقصر البارون وحكاياته. البارون إمبان اختار مكان في الصحراء شرق القاهرة، وعرض على الحكومة المصرية فكرة إنشاء حي في المنطقة دي وسماها هليوبوليس. واشترى البارون 25 فدان، سعر الفدان جنيه واحد، وده كان مبلغ كبير وقتها على صحراء يعني ملهاش أي ملامح. البارون كان عايز يعمل حي يكون قطعة من أوروبا، ويجمع فيه الطبقة الأرستقراطية والجاليات الأجنبية، وبالذات البلجيكيين المقيمين في القاهرة. طبعا المنطقة ما كانش فيها مرافق ولا مواصلات ولا أي خدمات، فالبارون علشان يجذب الناس للحي بتاعه فكر في إنشاء 3 خطوط مترو تربط الحي بالقاهرة، وبدأ في إنشاء البنية التحتية للمنطقة، وعمل ملاعب جولف ومضامير سباق الخيل ومنتجعات صحية ومساكن راقية للإيجار، شغل أوروبي يعني. واختار البارون أعلى هضبة في الحي بتاعه علشان يبني عليها أسطورته المعمارية الفريدة، قصر البارون. اشترى البارون تصميم قصره من معرض الفنان الفرنسي ألكسندر مارسال، وكان خليط ما بين العمارة الأوروبية والهندية، حاجة كده شبه معبد أنكور وات الكمبودي ومعبد أوريسا الهندوسي، واللي قام بزخرفة القصر الفنان جورج كلود. واستمر بنى القصر اللي كان على مساحة 12500 متر مربع 5 سنين بحالها. قصر البارون هو القصر الوحيد في العالم اللي ما بتغيبش عنه الشمس طول النهار، وبيقال ان برج القصر مبني على قاعدة خرسانية على رومان بيلي بتخليه يدور دورة كاملة كل ساعة. القصر بقى كان بيضم تحف وتماثيل نادرة جدا من الذهب والبلاتين والبرونز، كان جايبها البارون من الهند. وكان في ساعة أثرية قديمة ملهاش مثيل إلا في قصر بيكنغهام في لندن، بتوضح الوقت بالدقايق والساعات والأيام والشهور والسنين ودرجات الحرارة وتقلبات وجه القمر. أرضية القصر كانت بالرخام والمرمر الأصلي المستورد من إيطاليا وبلجيكا، أما الأوض فكانت باركيه. والقصر كان فيه 2 أسانسير، واحد للطعام والتاني لأسرة البارون، ده غير نظام التدفئة المركزية كمان. وحديقة القصر كان فيها زهور ونباتات نادرة جدا جابها البارون من كل حتة في العالم. أما بقى بدروم القصر فكان قصر تاني تحت الأرض، وكان فيه سرداب بيوصل بكنيسة البازيليك اللي بناها واتدفن فيها البارون، ده غير الأوضة الوردية صاحبة القصص والأساطير. وفي افتتاح القصر سنة 1911 البارون عمل حفل أسطوري ودعا فيه علية القوم، وكان على رأسهم صديقه الأمير حسين كامل، اللي انبهر لما طلع برج القصر ولقى نفسه شايف القاهرة وأهرامات الجيزة قدامه، فتملكته الغيرة إن إزاي يكون في قصر أعلى وأجمل من قصره، ولمح للبارون إنه يهديه القصر. لكن طبعا البارون رفض انه يتنازل عن تحفته الفريدة، واعتذر بأدب ووعد انه هيبني له قصر شبهه في أسرع وقت، وقد كان. لكن طبعا الأمير رفض الهدية وأصر على طلبه. فلما تولى حسين كامل حكم مصر سنة 1914 البارون قال ما بدهاش بقى، ولم هدومه وراح راجع على بلده. ويشاء القدر ان السلطان حسين ما يطولش كتير في الحكم ويموت سنة 1917 علشان يرجع البارون تاني لمعشوقته مصر، وتبدأ أساطير القصر. كل اللي جاي ده أساطير، يمكن تكون حقيقة ويمكن تكون من وحي الخيال. البارون كان شخص جديد وصارم جدا حتى مع أسرته، وبسبب شدته دي لجأت بنته آن اللي عندها 17 سنة لتصرفات عجيبة، وخاصة بعد ما تعرفت على صديقتها سليفيا واللي كانت من عبدة الشيطان، وبدأت تجر آن للسكة دي. وكانوا بيتقابلوا في غياب أبوها في سرداب القصر،
ويسمعوا موسيقى صاخبة ويرقصوا رقص هستيري ويذبحوا الحيوانات قربانا للشيطان. ومن وقتها حلت اللعنة على القصر، وبدأت الحوادث تحصل واحدة ورا التانية. وبدأت الحوادث بموت زوجة البارون نفسه، واللي اتحشرت في أسانسير القصر وماتت لسبب غير معلوم. ووقعت هيلانا أخت البارون أو البارونة التايسة زي ما كانوا بيسموها من شباك أوضتها وماتت فورا، واتدفنت في مكان مجهول في الصحراء. وكترت الحكايات عن هيلانا بالذات، ويمكن تكون هي سبب كل أساطير القصر. بيقال إن هي والبارون كانوا بيشتغلوا في أعمال السحر، وإنها لما ماتت أو اتقتلت روحها لبست القصر. وفي الأوضة الوردية البارون كان بيحضر روحها علشان يعتذر لها إنه ملحقش ينقذها، لكنها كانت بتفضل تصرخ طول الجلسة ورفضت اعتذار أخوها. وكان الخدم والجيران دايما بيسمعوا صوت صراخها بعد موتها. وبعدها اتقتل 6 خدامات في حوادث متفرقة ورا بعض، واتختمت بقتل رئيسة الخدم مدام دي موري، واللي اتحشرت هي كمان في أسانسير الطعام وانفصلت راسها عن جسمها. حتى أخو البارون لقوه ميت ومرمي على وشه في سرداب القصر. والغريب بقى إن بعد كل حادثة من الحوادث دي أن كانت بتحاول تنتحر، وكانوا بيلحقوها على آخر لحظة لحد ما نجحت وانتحرت وهي عندها 19 سنة. أن كان عندها أخت صغيرة اسمها مريم، كانت مصابة بشلل الأطفال، وأبوها كان بيعاملها بقسوة. اتصابت بمرض نفسي مجهول محدش عرف له علاج، وخصوصا بعد ما شافت حادثة موت أمها. كانت بتفضل تعيط وتصرخ بالساعات، وما كانتش بتهدى غير لما تروح الغرفة الوردية أو غرفة المراية، الغرفة اللي كان البارون بيقعد فيها أكتر من 9 ساعات في اليوم، وكان بيمنع أي حد وحتى أسرته إنهم يقربوا منها، وده لسبب محدش يعرفه. كانت مريم بتروح الأوضة دي من ورا أبوها، وكانت بتخرج منها مبسوطة وبتضحك، والخدم كانوا بيسمعوها وهي بتتكلم مع حد بصوت عالي، وكانت بتقول لهم إن ليها صديق بيجي يتكلم معاها وهو بس اللي بيفهمها، بس مين الصديق ده؟ محدش يعرف. وفي يوم اختفت مريم، والخدم دوروا عليها في كل حتة في القصر، لدرجة إنهم افتكروا إنها هربت، لحد ما لقوا جثتها مرمية في بير الأسانسير ومعالم الرعب على وشها. البارون كان مصاب بنوع متقدم من الصرع، وما كانش بيحب حد يتكلم معاه في الموضوع ده خالص، لدرجة انه امر الخدم ان محدش يقرب له لما تجيله النوبة، وكان بيقع في جنينة قصره لحد تاني يوم ومحدش من الخدم يجرؤ يلمسه، وده بسبب شدته وفرط صرامته. وكان كلبه بيفضل واقف جنبه طول الليل ولحد ما يفوق. كل الحاجات دي على بعضها أصابت البارون بحالة نفسية جديدة، وسافر بلجيكا علشان يتعالج، لكنه جاله سرطان ومات هناك سنة 1929. اتنقل جثمانه على مصر علشان يدفن في كنيسته، كنيسة البازيلك زي ما وصى. أولاد البارون الصبيان جان ولويس كانوا زيه بيحبوا السفر والترحال، فلما أبوهم مات سابوا القصر وأهملوه تماما، لحد ما في سنة 1954 عرض جان إمبان قصر أبوه البارون بكل محتوياته للبيع في مزاد علني، ورث المزاد على 3 من الأثرياء العرب، رجل الأعمال السوري محمد بهجة الكسب، والسفير السعودي محمد علي رضا، وأخوه علي رضا، واشتروا القصر ب160 ألف جنيه. الملاك الجدد للقصر كانوا عايزين يحولوه نادي عالمي للأثرياء، لكنهم طبعا اصطدموا بقوانين ثورة يوليو في الوقت ده، ومن وقتها تحول القصر الخرابة ومرتع للحرامية والمدمنين، وكترت حواليه القصص والأساطير. وطبعا سنة 1997 كلنا سمعنا عن قضية عبدة الشيطان اللي كانوا بيتسللوا القصر البارون لممارسة طقوسهم العجيبة، وقالوا إنه تحالف بنت البارون مع الشيطان كان بيدعم بشدة طقوسهم هناك، واتقبض عليهم كلهم. لكن اتقال إن القصر من بعدها بقى مسكون، لأن عبدة الشياطين كانوا بيحضروا الجن بس ما كانوش بيصرفوه. سوزان مبارك كانت بتعدي من قدام القصر كتير، وكان مضايقها إنه ضلمة وكئيب، فطلبت من المهندس محمد سليمان إنه يشوف حل للقصر ده، وفعلا قدر يوصل لاتفاق مع ورثة ملاك القصر بإنه ياخد القصر ويديهم قطعة أرض بديلة في القاهرة الجديدة علشان يعملوا عليها المشروعات الاستثمارية اللي هم عايزينها، وأصبح القصر كده ملك المصري بشكل رسمي. وفي 2019 قررت الحكومة المصرية ترميم قصر البارون وإعادته لشكله الأصلي بكل محتوياته وفتحه للجمهور ابتداء من شهر 7 اللي جاي. قصر البارون وصاحبه جزء من تاريخنا، ومش ممكن أبدا ننسى أن البارون هو اللي عمل مصر الجديدة بكل الجمال والروعة دي. والكل قصة حكاية وأنا هقول لكم على اللي فيها. دي كانت الحلقة الأخيرة من الموسم الأول، استنوني في موسم جديد بشكل جديد، بس اوعوا تنسوا تعملوا لايك وشير للحلقة دي واشتركوا على قناة اليوتيوب.
كنت معاكم ريهام عياد.